يوم براوني لعشاق الشوكولا كيجي معلك وخطير وبمقادير اللي هي بسيطه، فتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. فهنايا خديت الزبدة اللي تكون طبيعة الحال نوعية مزيانه اللي ذوبتها، غادي نخدمها مع نص كاس ديال السكر، شوية ديال ال vanille وقبيصه ديال الملحة. غادي نخدمها مزيان بهذا الشكل هذا. من بعد غادي نضيف 3 ديال البيضات كما كتشوفوا وانا كنحرك وصافي. من بعد غادي نضيف واحد ال sachet ديال الكاكاو المر اولا sachet ديال الكاكاو الخام. وهنايا غادي ندوز ندوب هاد الشوكولا من الاحسن تكون نوعية مزيانه. وغادي نضيف الدقيق على جوج دفعات كما كتشوفوا. عندي هنايا كاس ديال الدقيق، ضفت في المرة الاولى والمرة الثانية نص كاس ثاني. صافي غادي نحرك الكل على هاد الشكل هذا، وغادي نضيف ديك الشوكولا اللي دابت لي، وغادي نخلط كلشي على هاد الشكل هذا. وبالنسبة من بعد.